ايدك. ها حياتي، يلا يلا بعدين احكي، قاعد يم جماعتي. يلا bye عمري. هلو هلو. ليش قلت لها روحي؟ غير قاعد وياك محمد، شو القضية؟ يعني تعرف صاحبتك عن الخلقة؟ الو هلو حياتي، شلونك؟ يا معود اريد انام، قلت لك اريد انام، يلا كافي، يلا bye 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 bye. افرش لك. وين تصدقت؟ كنسلتها لين اكو وحده ثانية اريد احكي وياها. هاي هل عندك اثنين؟ شنو؟ اثنين شنو؟ تقول 10 15. صاحبات قمصان. سمعت يوسف يقول عنده 10 مدري 15. اوه قليلات، انا لحد البارحة ما وصلت 18 وحده. مبروك بلغت سن الرشد. حبيبي. زين ما حكيت لنا انت ايش قد عندك هسه؟ لا لا يابا، انا مو مثلكم مفرد، انا كله بالجملة. اوف. مدرسه بمدرستها، كليه بكليتها. زين لا فد يوم شفناك حكيت بنيه راسلتها كل شيء ماكو. غير يوافقن على طلب الصداقة؟ عود بعدين ان شاء الله اذا وافقن اروح اواعدهن اشوفهم بالاعدادات بالحظر. منين؟ منين؟ طاحت عكوس من الزحف وماكو. شو القضية؟ زحف على تبليط على بنات. اخوي ابو جاسم، انت فوت لها قبل على الخاص، واذا ما تجيك بالفيس تجيك بالواتساب، واذا ما تجيك بالواتساب تجيك بالفايبر، واذا ما اجت بالفايبر تجي بالسناب، واذا ما تجيك بالسناب راح تجيك بالانستا. يا معود هسه تجي عبريه هم تاريها بالجراج، بس هي وينها؟ زين اقول لك هاي مواقع التواصل الاجتماعي انا سامع يعني بيها قضايا اجتماعية، معرفة، صداقات حلوة، بس ما سامع زحف الكتروني. اخوي كل المواقع تؤدي الى روما. شو القضية يا ابو جاسم؟ انت ما فد يوم زاحف لك على بنيه؟ اي طلعها نحكي. انا يعني حكيت وياها هسه راويكم بالتليفون. احكي هاي. هاي وحده دخلت لها على الخاص. اي هاي اسمها لؤلؤة البحر. اي كمل، خوش بنيه، كمل كمل. اي لؤلؤة البحر، كتبت لها على الخاص. اي بحر هذا الذي انت فيه؟ أما تخافين من الكواسج وأبو الزميرو؟ الله. اي بعد. والحيتان والأخطبيط. اخطبيطو. صديق كذب زاحف على سمكة، شنو هذا الحكي؟ هسه عوف هاي تولي، ماكو وحده غيرها فايت عليها؟ اي اكو بالانستغرام. احكي يا محمد احكي طلعها. هاي وحده اسمها نجمة الصباح. طبعا اختياراتك جدا ممتازة، كمل. اي هاي ايش كتبت لها على الخاص؟ نجمة الصباح. أي نجمة هذه التي تطلع في الصباح؟ صباح كمل. هي مال دروب. وإذا تطلعين في الصباح شتسوين في الليل؟ تلفين دولمة. أبو جاسم كتاباتك حلوة، خايب أنت لو تزحف على التخته ما ترضى بيك. اخوي تعال تعال افتح الفيس خلينا نشوف لك وحدة. اي هاي صورتها حلوة، اسمها فتاة الأحزان. شو اكتب لها البقية بحياتك؟ لا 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 ما لك علاقة، هن يدخلن باسماء مستعارة، أنت سلم عليهم ما لك علاقة، ادخل. راح اكتب لها على الخاص. شلونك اختي؟ اوقف، وشنو شلونك اختي؟ راح اسوي لك عشاء. احكي وياها برومانسية. برومانسية؟ اي. شلونك اختي؟ مال القبر، ولك شنو شلونك اختي؟ ما لك علاقة، أنا راح أرد لك وأنت اكتب. اكتب. قل لها هلاو. زين هاي الهلو كم اوه بيها؟ كم وجعوه. اقول لك هذا احنا جماعته وبس على قلوبنا، لا عاد يفوت عليهن شو يسوي؟ يمكن يموتهن. دمشي دمشي عوفه. عفوا شباب، اجتني رسالة لحظة. خالي كامل.